السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السادة الزملاء. بإذن الله تعالى وبناء على طلب أحد الزملاء باشمهندس محمود البحيري، هو كان طالب تصميم برنامج لأوتوماتيك ووشنج ماشين بيعمل من خلال البي ال سي، وتحديدا الاس 7200 ماركة سيمنز بسيكونز معين كما طلب حضرته. ده السيكونز الباش مهندس محمود كان طالب يتعمل بالنسبة للغسالة ببرنامج البي ال سي اس 7200. الخطوة الأولى ستارت ووشنج ماشين عن طريق انبوت في البي ال سي وليكن اي 00. لما هأدي لاتش للنقطة دي، حتى في حالة ان انا قفلتها تاني هيبدأ البرنامج يشتغل. اول ما هيشتغل البرنامج هيعمل ستارت ووتر ان، يعني هيملى خلال 15 دقيقة. بعد ال 15 دقيقة هتبدأ عملية الواشنج تايم لمدة 15 دقيقة. الواشنج تايم خلال 15 دقيقة الموتور بيبقى موتور ليفت لمدة ثانية، وموتور رايت وستوب ثانية، وموتور رايت لمدة ثانية. المرحلة الثالثة الستارت درين ووتر ووشنج. بعد ما اخلص عملية الووشنج بحتاج ان انا اعمل درين للووشنج دي ايضا من خلال اوتبوت معين وليكن كيو 03. بعد الدرين هيحصل مرة تانية ووتر ان، ولكن الووتر ان المرة دي مش علشان خاطر الووشنج، يملى برضو لمدة 15 دقيقة. وبعد ما يملى لمدة 15 دقيقة يحصل نفس السيكونز رقم 2، هو كيو 1 ران موتور رايت ومرن موتور ليفت وتوقف دقيقة. السيكونز رقم 6 بعد ما يحصل موضوع الرنز لمدة 5 دقايق يحصل درين، في درين هيتم. السيكونز رقم 7 وده انا سألت فيه الباش مهندس محمود، هيدي اشارة كيو 40 او ايا كان الخارج، انا ممكن اكون غيرت الخارج. في موتور هيعمل ستارت شافت اوبن لمدة 6690 ملي سكند، والجزئية ديت مهمة جدا. شافت موتور بيعمل لمدة 6690 ثانية، وانا سألت الباش مهندس محمود قال لي ده ان جسم الغسالة كله هيتحرك مع بعض لمدة 6690 ثانية. السيكونز رقم 8 بعد موتور شافت ما يشتغل 6690 ثانية هيحصل ستارت سبين، وفي نفس الوقت هيحصل درين ووتر لمدة دقيقتين. يعني الستارت سبين والووتر درين هيحصلوا لمدة دقيقتين. الستارت سبين هنا هو عاملها بحيث ان هو الكيو 03 ده الستارت سبين يشتغل على كيو 03، وفي نفس الوقت كيو 01 هو نفسه الران موتور ليفت. يعني بمعنى اخر الران موتور ليفت هيشتغل المرة دي، مش هيشتغل ران موتور ليفت والران موتور رايت، هيعمل ران موتور ليفت مع الدرين، هيعمل الران موتور ليفت مع الدرين بعكس الووشنج. الووشنج كان بيعمل موتور رايت ليفت وموتور رايت ران موتور ليفت وران موتور رايت. انما في حالة السبين بعد 6690 ثانية السبين هيعمل فيه الدرين والران موتور ليفت، ودي نقطة مهمة جدا هنتكلم فيها بعدين. بعد موضوع السبين هيحصل سيكونز رقم 9 الستارت موتور شافت كلوز. الستارت موتور شافت كلوز او الستارت موتور شافت اوبن ده على نفس الكويل كيو 04، ولكن هنا الزمن هيختلف. يعني انا ما اقدرش انا اكرر المسألة ديت مرة تانية،
وده كان الصعوبة في الموضوع، او مش الصعوبة، انا هنعتبر الموضوع خد وقت، لان ما اقدرش اكرر المرحلة ديت لان الزمن هنا مختلف. تمام. هنوصل برضو للمرحلة ديت، المرحلة دي مهمة جدا. وفي بين المراحل ديت ويتنج لمدة 6000 ملي سكند، لمدة 6000 ملي سكند، حضرتك هتشوفها في الرسمة اللي جاية. وبأنوه ان المجهود ده اللي بذله المهندس محمود البحيري، هو راجل زميل في المنتدى، راجل محترم جدا، وبيشتغل في المايكرو كنترولر، وان شاء الله هو وعدني ان هو مصمم البرنامج بالمايكرو كنترولر، وكان في تنسيق بينه وبينه ان هو هيظبط او ينسق الشغل كويس وهينزله ان شاء الله. ولكن انا شفت كتير من الزملاء مستعجلين في موضوع ان انا يعني احاول انزل برنامج ونحاول نشرحه مع بعض، في حين الباش مهندس محمود ان شاء الله يكرمنا، يعني يتكرم علينا ويرفع البرنامج بالمايكرو كنترولر، يبقى انا كده استفدت كبي ال سي ومايكرو كنترولر. السيكونس رقم 10 هيحصل تاني ووتر رينز تايم. في المره الاولانيه حصل ووتر رينز، وبعد كده بعد السبين هيحصل رينز تاني. الرينز ده 3 دقايق، الرينز الاولاني كان 5 دقايق. يبقى اذا احنا هنا ما نقدرش نستعمل نفس الدايره لسيكونس اخر، وده هيتطلب منا اشياء هوضحها لحضراتكم بعد كده. بعد الرينز ب3 دقايق هيحصل تاني ووتر ان. انا عملت رينز، هو الطبيعي ان يحصل درين، تمام، لكن بناء على الباش مهندس محمود عامله هيحصل رينز. لا، في هنا ووتر ان، في ووتر ان اهي. هيحصل رينز، الرينز هيستمر لمدة 3 دقايق، وهيحصل برضو ران موتور رايت وران موتور شيفت، ولكن لمدة 3 دقايق. السيكونس رقم 13 بعد موضوع الرينز ب3 دقايق هيكون في درين تاني، هيكون في ستارت درين ووتر. تمام. بعد الستارت درين ووتر هيحصل ووتر ان مرة تانية عشان خاطر اكمل البرنامج. عفوا. وبعد كده يحصل ستارت رينز تايم تاني، ستارت رينز لمدة 5 دقايق، ويليه ران موتور رايت وران موتور ليفت. السيكونس رقم 15 هيحصل درين بعد لما اعمل رينز 2 يحصل درين، يحصل درين. السيكونس رقم 16 هيحصل ستارت موتور شافت. المرحلة ديت هي المكررة في السيكونس رقم 7. يحصل ستارت موتور شافت اوبن، ولكن المرة دي لازم الاشارة هتجيله من فين؟ الاشارة بتاعة المرحلة رقم 16 مفروض تيجي بعد المرحلة رقم 13. خلي بالك عشان ده كله معتمد على تايمرات وكمبير في الوقت، يعني كل الدايرة تتعمل من خلال تايمرز زائد كمبير في الوقت، زائد السيكونس اللي انت بتشتغل بيه. يعني انت هتاخد اشارة من فين لفين بعد ايه، وازاي تقدر ما تكررش المسألة عشان خاطر تعمل الدايرة صح. بعد ما اعمل موتور شافت بعمل تاني ستارت سبين، ولكن المرة دي لمدة 7 دقايق. نكرر تاني، مش معنى ان مكتوب ستارت سبين درين ووتر في الجزئية رقم 17 او السيكونس او الستيبس رقم 17 ان انا بكرر السيكونس رقم 8. لا، ما كرروش، ما ينفعش يتكرر تاني لان الزمن هنا مختلف، وهو ده الصعوبة في الدايرة. لما نخلص بالنسبة للدرين او السبين الناتج من الرينز رقم 3، بنشغل الموتور شافت كلوز لمدة 13050 ملي سكند. وبرضو تاني هكرر المرة المليون، الستيبس رقم 18 مش هو ابدا رقم 9 لان الزمن مختلف.
ده اول جزء في البرنامج. انا دلوقتي بشرح مجرد السيكونس الباش مهندس محمود طلب ان هو يتعمل. ده الدايره، دايره طبيعيه خالص. بعمل ستارت على زمن، بعد زمن معين بيفصل التي 32 وبالتالي بيفصل الكيو 00 الخاص بالووتر ان. ولكن الجزء ده هيبقى فيه مشكله بالنسبه لي. طالما في اكتر من اكشن على نفس الاوتبوت، يفضل ان حضرتك بتعمل ميموري. يعني انت بتربط ميموري مع الكيو 00 او بتخلي الخارج الاول على الميموري، على ميموري وليس على كيو، وتخليه على اكتر من ميموري كمان. طالما حضرتك هتكرر المسألة باكتر من مرة او اكتر من اكشن، او المسألة هتعيد نفسها اكتر من مرة، من الخطأ في سيمنز ان حضرتك تخلي الخارج دايما على الكيو، واللي هيحصل مشكلة، مش هتشتغل صح. تمام؟ يبقى انا دايما الدايرة دي كل الحكاية فيها ان انا هستعمل عدة تايمرات وميموري. بالاضافة الى شيء جديد انا نفسي لان ماليش خبرة كافية في الاس 7200، ما كنتش اعرف الريتنتيف ميموري بتشتغل ازاي. يعني مثلا انا عندي الداتا بلوك في ال 300، ممكن من خلالها لو انا حطيت قيمة تفضل ثابتة، او ممكن من خلال لو انا عملت ست ريست والكهرباء قطعت على البي ال سي تفضل ثابتة. بالنسبة للاس 7200 كان الامر شوية كان مبهم بالنسبة لي. واحد الاساتذة الفاضلين اللي بكن له كل احترام وتقدير، تحديدا باشمهندس محمد مجدي محاضر في جيليكوم، وضح لي ان الميموري اللي بتحتفظ بقيمتها عند انقطاع الكهرباء وعودتها هي الفي اريا. والميموري دي في الاس 7200 هي اكبر مساحة تخزينية في الاس 7200. فحضرتك طالما عملت برنامج زي ده او اي برنامج احتمال فيه قطع الكهرباء وعودتها تاني، يبقى وجب عليك انك انت لازم تضع الفي اريا اللي هي في 00 في 01 او في دبليو 0 او في دبليو 1 او في دي 0 او في دي 1 على حسب الميموري اللي انت بتستعملها. عادة احنا هنستعمل بت، يبقى هتكون في 01 في 02 في 0200 في 0300. وطبعا حضرتك انا بتكلم بالنسبة للناس اللي اشتغلت في الاس 7200 وعندها فكرة على الاس 7200. وفي نفس الوقت واحنا بنشرح حاليا هنحاول نوضح امور بسيطة للناس اللي ما اشتغلتش في الاس 7200 وحابة تشتغل في البي ال سي عموما. فانا شايف ان الدايرة الخاصة بالاوتوماتيك ووشنج ماشين بتعتمد في الاساس على تايمرز، والمقارنات الخاصة بقيمة التايمر. المقارنة الخاصة بقيمة التايمر بمعنى في الزمن من كذا لكذا هعمل كذا، في الزمن لو اكبر من او اقل من هيحصل كذا. بالحركة ديت انا بقدر اوفر عدد من التايمرات. وزي ما قلت لحضرتك الفي اريا مهمة جدا والميموري مهمة جدا. الشيء الثاني اللي مفروض حضرتك تاخد بالك منه جدا وتعيه جدا هو التايمر في الاس 7200 له خاصية معينة او له وضع معين غير التايمر في الاس 7300. يعني حضرتك بمعنى صح انت عندك دلوقتي الووتر ان بيقول لك 15 دقيقة. طب 15 دقيقة معناها تضرب 15 دقيقة في 60 ثانية تطلع 900 ثانية تقريبا. طيب ال 900 ثانية، هل ال 900 ثانية احط هنا رقم 900 ولا احط هنا رقم 900؟ يعني في التايمر الخاص بالاس 7200 في بيزك معين، في جزء منه بيكون بالملي ثانية، وفي جزء تايمر تاني بيكون بال10 ملي ثانية، وفي تايمر ثالث بيكون بال100 ملي ثانية. وكمان في حاجة مهمة جدا، جدا جدا لحضرتك لازم تفهمها. في المثال ده مثلا 900,000 ملي ثانية معناها 15 دقيقة.
الكلام ده ممكن ينفع بالمايكرو كنترولر، ولكن سيمنز لا تقبل اكتر من رقم 32767. يعني اقصى رقم ممكن تضعه للتايمر كثواني 32767، وده المساحة التخزينية الخاصة بالوورد. سيمنز في سيمنز بتقسم دايما عملها بايت وورد دبل وورد. البايت اقصى قيمة له 256 او 255. الوورد اقصى قيمة اللي هو 2 اس 7 او 2 اس 8 تقريبا. انما الوورد 2 اس 15 او 2 اس 16 لو بقيمة سالبة. 2 اس 15 انا مش متذكر كويس او 16. اقصى رقم يكتب للوورد هو 32776. اذا لو انا كتبت الرقم ده، هو التايمر نفسه مش هيعد الرقم ده. التايمر سواء كان البيزك تايم بتاعه ب1 ملي ثانية او ب1 ملي ثانية، لو كان البيزك بتاعه ب1 ملي ثانية زي تايمر 32 تمام تي 32، او كان البيزك بتاعه ب100 ملي ثانية، او كان البيزك بتاعه ب10 ملي ثانية، او كان البيزك بتاعه ب10 ملي ثانية، حضرتك ما تقدرش تحط رقم اكتر. التايمر مش هيعد اكتر من 32767. معنى ايه الكلام ده؟ معنى هنا الرقم ده 30000. طيب 30000 1 ملي ثانية بيساوي 3 ثواني، لان ال1 ملي ثانية 1 على 1000 من الثانية. فبالتالي تايمر 32 لا يصلح في البرنامج الاصلي ان انا اشتغل بيه على 15 دقيقة. طب ليه انا حطيته هنا كده؟ لسببين. اولا عشان السادة الزملاء يحاولوا يشتغلوا في البرنامج. انا مش عايز اضع برنامج كامل متكامل والناس تاخده كوبي وبيست وتشتغل عليه. لا، انا عامل السيكونس هنا صح تماما. يعني السيكونس كما طلب السيد الفاضل باش مهندس محمود بحيري، انا عامله تماما بكل خطواته، ولكن انا سبت تركايه صغيره عشان خاطر الناس تشتغل. هو دلوقتي لو دي ربع ساعه، ربع ساعه معناها 900 دقيقه، 900 ثانيه تمام. ده ما يقراش 900 ثانيه، ده اقصاه هيقرا 32767 ملي ثانيه، يعني تقريبا 3 دقائق و200 ملي ثانيه تمام. يبقى حضرتك لو انت حطيت التايمر ده هنا في البرنامج اللي مطلوب، في البرنامج المطلوب عمره ما هيعد ربع ساعه. ولكن عشان الوقت، بدل ما هعمل ربع ساعه في ربع ساعه في ربع ساعه، ممكن الفيديو ياخد له حوالي ساعه ونص او ساعتين. فانا مختصر المساله ان انا عامل تايمر بازمنه بالثواني، ازمنه بالثواني مع عده تايمرات مختلفه عشان حضرتك تعرف وظيفه التايمر ايه بالظبط. يبقى لو التايمر ب1 ملي ثانيه، كل 1000 بيتحسب بثانيه. طب لو التايمر ب100 ملي ثانيه، كل 10 بتتحسب 1 ثانيه، كل 10 بتتحسب 1 ثانيه. يعني ده يقرا 100 ثانيه كده، ده يقرا 100 ثانيه تمام. التايمر الثالث اللي هو التايمر مثلا، تايمر الرينز ب10 ثواني، يعني كل 100 ثانيه، كل عدد رقم 100 هنا بيعتبر 1 ثانيه تمام. يبقى حضرتك لما هتيجي تعمل الدايره او تعدل فيها او تشوف القصه ماشيه ازاي، يبقى لازم يكون عندك فكره عن التايمر في S7200 وخصائصه وماذا يعني الرقم 32767. لان تايمر الخاص المساحه التخزينيه للتايمر في الS7200 وتقريبا كمان في الS7300 عموما في سيمنز لا يقبل اكتر من وورد. المساحه التخزينيه المخصصه له هي وورد، هو حيث وورد اقصى رقم بيتكتب فيها 32767، يعني 2 اس 15 2 اس 15 او 2 اس 16 على ما اتذكر يعني تمام. طيب نرجع تاني للجزء المهم جدا في الدايره. الجزء المهم جدا في الدايره،
طبعا ده من تصميم الباشمهندس محمود جزاه الله كل خير. في جزئيه هنا مهمه جدا الخاصه بالويتنج. يعني هو بيقول لك بعد ما تعمل خطوه معينه يحصل ويتنج قبل ما تكمل الخطوه الثانيه. تمام، قبل ما تكمل الخطوه الثانيه. طيب انا الويتنج ده هعمله ازاي؟ يعني الويتنج ده هعمله ازاي؟ هقول لحضرتك يتعمل ازاي. الويتنج بكل بساطه ان انا هحسب اخر اكشن ده حصل قبل النتورك رقم 23 في زمن معين، وليكن الزمن ده وصل لزمن معين. الزمن ده هزود عليه ال 6000 ملي ثانية وبعدين ياخد الاكشن في الجزئية دي. فنرجع نقول تاني، كل المسألة معتمدة على ايه؟ كل المسألة معتمدة على الزمن، وحضرتك درايتك بالتايمر، وحضرتك درايتك بالكمبير وازاي تحققه، وكمان تبقى عامل حسابك في اي دايرة يعني حضرتك هتلاحظ حاليا دلوقتي في دايرة زي ديت ما اقدرش اشغل على كيو 01 على طول، لازم قبلها تكون خاصة بالميموري بالميركر، لازم يكون في ميركر، ولازم يكون في اريا، علشان في حالة خاطر لو الكهرباء قطعت ورجعت تاني مش معقول اكون في اخر سيكونز مثلا وبعدين لما الكهرباء تقطع وتيجي تبدا معايا من اول وجديد. فالفي اريا هي اللي بتعمل. فتحنا برنامج في الاس 7200 وحضرتك ما تخافش او تقلق من شكل البلوكات ووضعها والارقام والكمبير وكلام من ده. كلام من ده في منتهى البساطه جدا، وانا بقول لحضرتك انا ماليش خبره كافيه في الاس 7200. وبعدين مهما كان الدايره كبيره، يعني مهما كان البرنامج كبير، قسمه على اجزاء. المطلوب في الاول ان انا هشغل من خلال بوش بوتون ماشي، او انبوت ستارت بروجرام زي ما هو مطلوب من اي 00 مفتوح عادي، هيدخل على تايمر. انسى الجزء التاني ده خالص، خلينا في الاي 00 وتايمر 3000 ملي سكند، يعني هيعد 3 ثواني. زي ما قلت لحضرتك ممكن يتغير بتايمرات تانية. يعني انا مثلا التايمر اهو تمام، هلاقي تايمر اون ديلي تونر ده مهم جدا لوظائف معينه، والتايمر اوف ديلي، اتنين التايمر دول ما اشتغلتش عليهم. التايمر اون ديلي لو انت هتستعمله، لو انت واقف على التايمر اون ديلي ودوست F1 بيفتح لك صفحه خاصه بتايمر اون واوف والتونر. احنا في التايمر اون ديلي عندك التايمر رقم 32 ورقم 96. تايمر البيزك بتاعه 1 ملي ثانيه، يعني كل 1000 هيتكتب معناها كام؟ يعني التايمر ده يوم ما يعد اقصى عد ليه هيقرا 32 ثانيه اقصى عد ليه. تمام، 32767 يبقى هيقرا 32 ثانيه. التايمر 10 ملي ثانيه هينضرب في 300 هيقرا 327 ثانيه. تمام، التايمر ال 100 ملي ثانيه هيعد 3267 ثانيه، يعني حوالي تقريبا لو قسمتها على 60 حوالي 54 دقيقه حاجه زي كده. يبقى انا لما هشتغل انا عايز تايمر معايا دايما بيعد، واخده اخليه كومبير، اعمله كومبير. تمام، التايمر اللي خاص في الدايره اللي هو هيعمل رايت ليفت ورايت ليفت رايت ستارت رايت وستارت ليفت، ممكن اخده التايمر الصغير ده اللي هو 1 ملي ثانيه. فنرجع تاني نقول انت بتستعمل التايمرات بناء على الدايره بتاعتك، ولازم تكون عارف اقصى قيمه رقميه او زمن ممكن يعده التايمر في الاس 7200 هو 3267 ثانيه، يعني ما يعادل 54 دقيقه. طيب لو في انا عاوز زمن اكتر من كده، يعني هعمل ايه؟ طيب لو في زمن، لو مثلا ساعتين مثلا اعمل ايه؟ او 3 ساعات، باخد تايمر من ده في نهايه الزمن بتاعه، في نهايه العد بتاعه بيشتغل على تايمر تاني وليكن التايمر 63. يعني انت بتاخد تايمر بتكمل بيه تايمر تاني. هي دي القصه. بس نيجي للدايره. الدايره بدايه تشغيل الدايره زي ما الباشمهندس محمود عامل عشان الموضوع يبقى واضح ليك تماما.
الموضوع واضح ليك تماما. الجزء ده انا طبعا اسف لان في فيروس في الجهاز فكل شويه يفتح معايا حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. الجزء ده الستارت ستارت اهي. تمام تمام. ولكن انا عملت هنا على ايه؟ على في 00، ما خدتهاش على كيو 00. ليه؟ الفي 00 معناها ايه؟ معناها لو الكهرباء قطعت في وقت من الاوقات هيبقى في 00 لما يجي يشتغل تاني يبقى عليه كهرباء فيكمل الدايره. فحضرتك هتلاحظ دايما ان انا مش واخد على الكويل الرئيسي، انا واخد على في اريا، في ميموري. تمام. ومن خلال الفي ميموري ببدا اكمل الدايره بتاعتي. طبعا باخد نقطه لاتش من الفي 00، هشغل التايمر، هيعد بعد الزمن التايمر هيفصل في 00 وبالتالي هيفصل الفي 00 بتشغل كيو 00. اذا الكيو 00 هي الووتر ان. عشان ما اخدش من حضراتكم وقت كبير وازعج حضراتكم، انا مخلص البرنامج. ولكن في ملحوظه مهمه جدا في البرنامج، طبعا البرنامج هيتشرح واحده واحده ان شاء الله. انا دايما عندي في الاس 7200 في حاجه اسمها المين، في سوبرتين 1، سوبرتين 2، سوبرتين 3. تمام دي. تمام. فانا ممكن اكتب البرنامج كله على المين ده. البرنامج لو كان صغير، لو البرنامج صغير بكتبه في المين. المين هي بتمثل او بي اورجانيزيشن بلوك في الاس 7300. يعني معناها ايه؟ معناها اي برنامج هيتكتب خارج المين مش هيشتغل معاك خالص. طب افرض البرنامج كبير عندي، انا بعمل سوبرتين 1 و2 و3 و4، ولازم بعد ما اكتب اي برنامج هنا في الجزء ده، اي برنامج في الجزء ده لازم اعمل له كولينج في المين. بمعنى مثلا انا عملت جزء من البرنامج سميته افتر رينز 1. الافتر رينز 1 انا كتبته هنا، ما كتبتوش في المين. لو انا ما استدعيتش البلوك ده في المين، الجزء ده مش هيشتغل خالص. فانا لو فتحنا المين حضرتك هتلاقي في اخر البرنامج كولينج افتر رينز 1 وبالتالي افتر رينز 2. طيب الحاجه الثانيه المهمه اللي لازم الناس تعرفها برضو، سيمنز او الاس 7200 بيرفض انك انت البلوك ده يتوصل مباشره على اللاين. في نفس الوقت لازم يكون ده اكتف. في اس 7200 في سبيشال ميموري، منها الميموري اولويز اون. معناها الميموري ديت لو انت وصلتها دايما النقطه دي بتبقى الكونتاكت كلوزد مش اوبن، دايما كلوزد النقطه ديت. طول ما البي ال سي شغال النقطه دي كلوز. دي سبيشال ميموري انا ماليش دخل بيها خالص. وفي سبيشال ميموري ثانيه بتبقى فيرست سكان اللي هي اس ام 01. الاس ام 01 فائدتها بتعمل ايه؟ بتعمل سكان سايكل مره واحده بس على البرامج، ودي احيانا بنستعملها ان احنا بنصفر القيم او بنرست القيم. لكن احنا هنا بنستعمل دايما لو انا بستدعي بلوكات او بستدعي السوبرتين في المين في الاس 7200 بيستوجب ان انا اضع الاس ام 00. حضرتك جربها كده، استدعي البلوك ده وما تحطش الاس ام 00، هيقول لك في خطا عندك. يعني مثلا لو انا لغيت ده ووصلته، تمام، وهعمل كومبير. انا طبعا بحاول ان انا افسر للساده الزملاء اللي هم ما عندهمش خبره كافيه في الاس 7200. هعمل كومبير اول، جاب لي ان هنا في ايرور. تمام. في ايرور ايه؟ ليه؟ قال لي في النتورك 15 الرو 1. تمام. في ايرور نتورك 15 الرو 1 في ايرور. نتورك 15 الايرور 1 في ايرور. تمام. لان انا ما وضعتش الاس ام 00. طيب لو احنا وضعنا الاس ام 00، لو وضعنا الاس ام 00 هنعمل اس ام 00 وهندخل بعد كده على السيموليتور ان شاء الله.
كوبي وهعمل كومبيل تاني، هعمل كومبيل اول تاني، ما بقاش فيه خطأ. تمام. طيب انا عملت البرنامج دلوقتي ان شاء الله، انا عملت البرنامج، ايه المطلوب مني